السلام عليكم ليكيب. مسخر عليكم يطلعوا تحب هذا كيما بديتها كي كنت تهضر عليا. هو على بالك خليهم يطلعوا لي. هو ملي شاف خليهم يطلعوا. السلام عليكم ليكيب. روحوا طلعوا. يا ديريكت. ديروا زعما حنا بيس وراكم طالعين. ديريكت. ليك يا خويا. بداو يطلعوا. علاش ما عندك هذا 12 بعد؟ لا غالب يا خويا. هاك شوف. بون تقدر تبدا. السلام عليكم. مازال انا حبيت يطلعوا ما بلاش داغر فرحوا شغل تحت 1000 ما نهدرش ديريكت. تحت 1000 ما نهدرش. شو هاد لاطرونت كافي اخو رضوان ديريكت بان زعما قلنا نديرو سوربريز يخرج وكل حاجه ما حداش يسبق ديريكت. عاودوا ما غاديش كوبي عاود باش الناس ما تعرفش. ما قالش اكسيون على بالك. خلي اصبر 670. بون نبداو باش هكا ما نطولوش كاع. 35 ما نزيدش. ما نزينو حبيه زينو انفيتي دولار حرام. شوفوا السلام عليكم ليكيب. مساء النور عليكم واسعد الله مساءكم. صافي بليزير لكم معنا. هذا اللايف دوك نفهمكم علاش درنا هذا. سي ان لايف يعني غير كيما سي خونا شافني في واحد ليميسيون بونس في واحد ليميسيون هضرت في واحد ليميسيون قصرنا بنيتنا هكذا غير بالقصره منا. لا قول عميتها وين عميتها ما قلت اسمك يفالي وقتاش يفالي نقول اسمك اسمي ماشي كاع دايما ديش لي فيديو خلينا اللي صرا قلت هذيك صح. انا هذيك كاينه حاجه انت كنت تقصر زعما انا ماشي انا كنت نقصر وهذيك زعما لو كان عيط لي في التليفون وقلت لي مروانك ما قلتش اسمي وزعفت كنت كابابل لي قريوه. انت واش صرا لك؟ انت زعفت شغل بيان سور. وكي زعفت انت واش درت عباك فرغت قلبي مع ليفون يا والله مع ليفون وقاعد كلي راهم يشوفوا. قال لهم طلعوا طلعوا هذيك اللي غاتني. انا ما امنت بلي هو كان يهضر. ماشي بروبليم. عندك المهم هي بالعربيه شغل جات في ليميسيون. سي فري كي وصلنا لواحد لي كيسيون تاع شكون كان يجيب لكم بكري ماتيريال ومن هكذا بالك غابت لي ما قلتش اسمه. مي جاب ربي ما كاش واحد من الشعب الجزائري ولا بالك ما كاش واحد اللي على بالوش ديمارينا على بالوش بلي ملي كنا صغار قبل ما يكون عندك ماتيريال واقيلا كنا ممكن خصنا بيس يجيبوه صح. قلنا لا هذه شاهد عليه هذه عادل نقولها قدامهم ولا نقولها بالك تمك فاتيني غابت لي. انا هذه نعترف بها يعني ماشي زعما حتى كان قدامي زعما سيرتو كيعجبني كي يقول في اللايف تاعك يقولوا له يدير الاعتراف. بون خليني نهضر شويه. بون ليكيب يقول فيها ويخسر فيها. بون ليكيب كيفاش كيما كنت تشوفوا مروان تقولشي صح دار غلطه. لا انا سبونطاني نهضر سبونطاني ماشي بروبليم. انا غاتني عمري درت لايف فيديو لايف تما درت فيديو لايف باش كيما يقولوا يحتضر برك. هذا ما كان كيما كان اللي يحبوا الفرص هذوما الفرص راحوا داروها في اليوتيوب. انا ما كنتش نستنى. لا صح كاينه حاجه انا اللي غاتني ثاني سي فريك اللي داروها في اليوتيوب باسكو لا كاينه حاجه هما كانوا في الجزائر يحبوا ينشروا الفتنه. دوك انا وعاد بالك ما تفاهمناش. اوكي هو زعف وما على باليش واش صرا. شفت زين فهمت ديك اللي اللايف كانت مليك كاين ثروا كاميرا شغل تورناج يتسمى تورناج ديالك. شحال ما كان اللايف تاعك شغل انا لاد والله غير تورناج ديك بيان سور. لا كاينه حاجه يعني كان تروك اللي ما عجبنيش بزاف بصح بالك صاحبي هذا صاحبي زعف دار اللايف. انا زعفت على كي دار اللايف باسكو هضره ما عجبتنيش كاع وهذيك الهضره اللي هضرتها تجاوب هضر. بون خلاص هذيك الهضره غير نساوها خلاص ما كاين والو. لا هضر ميمو فوكال وما على باليش. كان ميمو فوكال هذا والو. لا ميمو فوكال ابتزاز هذاك يعيطوا لا دوك ميمو فوكال. انا كاينه حاجه نعاود نقول لكم قدامي. انا عادل سي فريك انا ماشي خطره ماشي زوج اللي بالك بالهضره نهضر هضرات تغيدو كاينه. يعني نقولها قدامهم سا ماريف وقال اون فوا ولا خطره كانت معنا ماكيوز كيف ميمو فوكال بعث لها ميساج كان قلقني عادل ماشي بروبليم. ما هضرش مليح. بون هادوما لي زيستوار يصراو بيناتنا نورمال. انا حاجه اللي غاتفيني تخشي كي جازت التليفون تاع زين هو تاع المهبل طفح دوك كي جازت في لاتيلي تخشي في لاتيلي وشافوها كاع وشافتها كانت جوزي ما شافوها كاع يديك والناس كانت. انا قبل ما شتا عيطوا لي كاع في التليفون كاع شوفوا واش كاين انا شتا طلع لي كيما يقولوا الزبل كيما مروان كانت قبل ما يشوف اللايف عيطوا له شوفوا واش كاين شوف. لا شكون انا غاتني عمري في حاجه سيك الناس تموت على الفتنه يا جماعه بالك سي فريك بالك تشحننا صرا تهضروا على طلع على زعما دير لايف ديروا في هذا اللايف يا روح هاي اللايف انا خاومنا ديروا في يوتيوب ما يدوش والله ما يديروا في يوتيوب 3 ايام 1 مليون برك يجوزوا الناس هكذايا باسكو كاين حاجه تمو كاع لا ضربه عرفتها جاوز انتي نحشم نورمال اسمع معايا باش نقول لك نورمال نحشم ماشي خلينا نهضروا
ولا لا غادي جوزهم يجوزوا يهضروا معانا. جوزهم يهضروا ايه رايك؟ نقول لهم شكون هو الظالم جيبوا دار شرع. والله اردوان عطاني الحق على لا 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 بون شوف كاين عباد. شوف انا في هذه الموجه كان بزاف بين على مروان قروابي كان يوقفوا معاك بزاف وكان يبعثوا لي بروفيتا منهم اردوان بلي يحب يجي جا موارن قال لي لازم نصالح. هاولي لقانا هذا ما كانت اللي كان رانا دوك كاع خاوه بدينا كيف كاين كريم الكانك والله غير دار لي حاله كريم الكانك قال لي لازم هاوليك بعث لك في فيسبوك تسمى رانا كاع خاوه سيرتو رانا في لو مومون هذا لازم نكونوا هكذا ما كاش يديرها فينا. معليش كاينه حاجه تحب نقولها خلاص هي انت ما عرفتش تهضر في اللايف تاعك شنو نقول انا شريكي انا سبونطاني لا غالب انا كنت انا شو هضر على لا راديو تعرف لا راديو انا مقلبي جي فهم انا تحوس نجي فهم يا خلينا ليكيب خلاصة القول دارها بيناتكم الشيطان ما كاين. تبارك الله انتم خاوه احنا كنا خايفين ولا بالك على شهدر باش ما تحوطوا يقولوا شبلات والله والله العظيم انا كنت خايف اش ما يقول على كل حال بالك تخدم لي نروح ندير فيديو. لا عادل لا ندير فيديو ولا خاوه وبالك لا بصح يفو دير عادل باللي زعما دوكا صرات صراع بصح كيما هذيك اوكي بصح حنا بيناتنا من زعما كنتغلطوا ماشي حنا اللي تكلاشاو تاع نو حنا يا اخي ماهوش نو يصراو دي مالوطون يصراو لي مالوطون انا وياك صراو نفريهم في التليفون صح مي هذه ما خلاتناش تقولوا بلي مالونتوندو جا حالي بيني وبينك بيان سور ما كان زعما اديت خويا شنار مي عاود تقول قدامهم فمك بلي انت كليل من في دارنا وانا كبير بيان سور وانا التحيه كانت الحاجه لعجوز يماك سمحي لي بزاف يماك وزيد تقول يما انا كانت ما شافتك ما نهضرش مع يماك راك تشوفوا ما نهضرش معها نجي عندها ديرك هاوليك هذا ما كان والو كما يقولوا احنا بدينا كيف وحنا حاجه اللي نعرفها انا في مروان ما كاش اللي ما عندوش لي ديفو مي مروان قلبه بيض عادي اسمها نستانس بصح شوف هذا ما كان اللايف تاعك بينت لي بلي كلب ماشي وليد فاميليا ماشي مربي وقالوا دوك تكرهوه دوك تكرهوه لا حنا كانت ما مروان كنت تعرفوا كما قلت لكم قلبه انا تعرفت لكم قبيله قلت لكم بكري هذا ما كان لا باش يصفوا لازم نعاود نقولها لهم اقسم بالله كي ديمارينا يعني لا فيغيتي ديمارينا صفر كاع زيرو يعني ما كان بالك يما ما كاش تعرفني برا ماشي لي فان ما لحقش كلمه انا بالينا وعال شنو كي اليوم مازالوا ما يعرفونيش واقع يا ردوان زيد تقول لهم حاجه لا ماشي باغي نخلي نكمل الكلمه يعني بالمناسبه الناس اللي ماركيت بلي اقسم بالله عندنا في الشعب الجزائري قسطو كحل في نشر الفتنه باسكو اللايف بالك ما شافوش عند عادل دار اللايف اوكي الناس شافوا جاوا ليا قلت لهم ما كان والو وانا مور اللايف واش درت انا عادل بلا ما شفت اللايف واش خدت انا في الستوري تاعي راح دار وقال لهم بلي ما كان والو قلت لهم بالك موت عادل لا اصبر قلت لهم بالك عادل فهمها قراءه كيما يحب قلت لهم خزرت في الكاميرا قلت لك يا عادل انا كالي الملح عندك وانت كاين الملح عندي وانا نشتيك وحاجه كي تعاود تقولها لي تاع الاعتراف انا ماتريال انا نشفى لها ملي كنت تجيب ماتريال وكنت برودويزي وكنت ايماجيني رحت برودكتور وحنا نيماجيني ورحنا لي كوميديا وبالعقل حنا الحمد لله مازال ما ولينا زعما اوفيسيال حاجه رانا والو حنا كيما يقول كيما يقول لك كاينه حاجه زيد نقول لك حاجه قدامهم قاعدين بلا البوبليك هذا حنا ما كاين والو لا صح خاطر حنا بكري حنا كي بدينا ما نكذبوش عليك حنايا كنا نحبوا زعما لو غاف تاعنا باش واحد يجي يتصور معانا اقسم بالله غير اقسم بالله البريمير يتصور معايا في باب الواد اليوم مازالوا عامل معايا وزيد نقول لك حاجه بعت له دراهم في شهر زيد نقول لك حاجه نحبوا اكثر بنات عمي زيد نقول لك حاجه حنا شكون اللي درنا البوبليك خاطر حنا كاين لي كوميديا وكل حاجه تاع المسرح ونبلغ لهم تحيه عندهم 15 سنه كارير 20 سنه كارير بصح حنا كيفاش امبوزينا روحنا بالانترنت وبالبوبليك انا جامي انا يا خويا الملحق بوبليك تاعي راني كل صباح نضرب حافظ نغني طالع نشطح كلش تتبعوا لي ستوري تاعي عند عادل روحوا انا دايرين ندير لايف منه وانا شوي لو جور اللي يتبع ابوني جماعه واسمو تاعك واسمو خاطرك بلوكي واسمو تاعك عادل ديزاد
فهمتوني ولا أبخي، هذا ما أبخي، كان. أبخي. وكاين بزاف اللي يوقفوا معايا وكاين بزاف اللي يحبوا يديروا الصلح بيناتنا. كاين يحبوا يديروا في الصلح وكاين يحبوا نو الفتنه. خاطش كاين اللي غتهم. وكاين الناس اللي غاتني عمري انه كاين ناس عجبهم الحال. انا شغل بالك دوكا بالك هاد اللايف واش معناتها داك الناس اللي عجبهم الحال خلاص اخرتها هاي ليك وماشي مليح تستشفاو في الرجال. وجميع واحد صار له حاجه لازم دائما نوقفوا معاه باسكو انا هذيك الدقيقه والله غير كي شفتها عند عادل كنت نشوف ما امنتش وما تفهموني بلي السيد زعف وما على باليش قلت لهم خاطر ما قدرتش ندخلها في راسي انه عادل يهضر حضرات كيما هذا. انا فاش انا تالمو انا كان بار اكزومبل هذيك في الفيديو قالها واحد اخر بار اكزومبل ولا ما على باليش ما على بالي ما نديرهاش كاع فيه ولا ما نسمع به. مي انا فاش داقت لي خاش حنا كاع بدينا كيف وخوش اقسم بالله ودير لكم تصويرتي كي بديت مع عادل كنا وزنوا 16 كيلو دوك نديرو 6 كيلو دوك نديروها في الستوري تاع الصطاد هذيك تاع شلايدي دير ما تجيش تقول شلايدي خا كلمه تاعك تقول هاك شوف راهو دائما يقولها في لوندا راهم ديكلاريو في لوندا. والغنيه تاع السونري تاعي ولا ماركيتو في اللايف تاعي سي تاع مروان قروابي تاع ديك النعمه وكانت هنا كانت ستينا. وهذا اللايف حبيبي ما تبارطاجاش في يوتيوب باسكو هذا اللايف ما فيهاش العيب. لو كان فيه العيب لو قلت لك كلمه هذا الابيزا يقولون على احزق مخدود احزق يديروا لها مروان عنده واحد الحاجه يحب يقولها. لا دي عيب هذه دوكا تسمعوا مروان يقول رضوان يقول في اذن مروان. يا جماعه ما كانش عندنا الوقت بالك نقراو ما كانش عندنا الوقت نقراو لي كومونتير وهذا سي با ان لايف باش نقراو لي كومونتير بالك في الليل ندير لكم لايف ولا هو يدير لكم لايف تاعي يقراو لكم دير لهم لايف تاع الغنى وتمشي الغنى. مين داك انا درت لهم حاجه ايميسيون جديده عزوج تاع الليل اللي نعيطوا له يروح يفتح فريجيدار. وسما فتح فريجيدار يفتح فريجيدار ما كونتر على فتح قلبك هادي افتح فريجيدار. انا واحد ما يبكي لا ما يبرد. هذا هو ما نعيطوا نفتح فريجيدار ما ادري ما تلقاش شوف نحتهم بوكو اسمع نحكي بكره راح نموت فيها الماء. بون عندي واحد الحاجه حبيت نقولها لك. قال لك واحد كان ميربي البقر. لا الله يجازيه. دير غير يجي يخلص اللايف احكيها وكوبي وديرها. لا هذه هو كوبي ودوك ونعاودوها. انا نود من بعد. يربي البقر خلينا يحكي واحد ونولوا وغرس لي كيوي فهمتني. واحد يربي زاد مول البقر كلاو كاع هذوك الحشيش تاع لي كيوي وغدوه الصباح كي داروا الحليب واش خرجوا لافاش كيوي. السلام عليكم. السلام عليكم. مرك علاش طير هكذا عادل علاش جماعه وهربهم واحد نبداو شنو رضوان باش نبداو باغي نطيحوا زيطوا المنامه وكدوك هذا ما كان يا خوتي والله العظيم والله ودقيقه كان هذيك لاشين اللي دايره اللايف شغل دايرته وهذاك هو اللايف اللي فالي فيه قلت له في كومونتير قلت له في كومونتير قلت له يا حبيبي يعني راك داير اللايف هذا بوبليات انا وصاحبي متضاربين وشغل فرحان به تاع عيب تنشروا الفتنه وما يشبهوا. لا ان شاء الله ينحي. انا نقدروا نغلطوا كفنانين كيما انا نقدر نغلط كفنان حقه يا الحطبه. قلت لي تلبس روبا بصح انا دوك نلبس روبا دوك كيما راني عندي سيناريو نحب نضحكهم ونلعب مرة نلبس روبا نلعب مرة كوميديا خلاص كوميديا ماما مسعودة ماشي غنية بزاف نحب نلعب رول تاع مرة فوالا فهمتي بغيت نقول لك يعني انا نقدر يا اخو من الاخر ما كاش اللي يديرها بيناتنا وهذه وزيد نقول لك حاجه زيد قول لي اسمح يا اخو تقول لي اسمح لا تقول لولادي لا الكبير يقول لي اسمح جوج ثلاثة اسمح زيد كاينه حاجه في هذه الدنيا هذا ميساج ليكم قاعدين انا حاجه اللي زيد نقولها لكم انا نمت واحد المنامه فري عيانه بزاف وكيما نقولوا من جميع واحد راه داير اللعب مع واحد ولا غالط معاه ولا ماهوش غالط معاه وداير له حاجه راح يطلب الصلح ايماجين توا زعما بار اكزومبل دوك هاتيك صرا بيناتنا انا ومروان ولا بار اكزومبل انا مت ولا هو مت انا نموت بالضحك وش كيفاش تكون لا رياكسيون تاعكم فاش كيوي لا كيفاش تكون لا رياكسيون تاعكم ماشي لا كونسيونس تاعي كيما نقولوا لا
البروبليم حياتي سي كاع لو ما كان نقولش. زعما انا ما تيجوا لي كاع يقول لك والله خساره عليك خليتها له في قلبه، ولو كان العكس يجوا لي هذه هي الدنيا موت وما يبقى كما يقولوا غير الصح. ما يبقى في الواد غير هذا ما كان يسعدوا يفعل الخير. بالمناسبه ربي يشفي جميع واحد مريض. ونقدر نقول لكم بلي حنا بالك فنانين نقدروا نغلطوا، نقدر ندير غلطه في حصه، نقدر باغ اكزومبل انا ما قلتش لي بغيت كان يجيبوا عادل او دار لايف. بون على كل حال سي ما لونطوندو حنا نقدروا نغلطوا وتقدروا تصحوا لنا الغلطات تاعنا. احنا ماشي ايما احنا اللي كوميديان. بارك الله هذه هي. فيك. تقدروا تعطونا انتقادات تاعكم، تقدروا تصلحونا منا، لازم حاجه مهمه. انتقاد بالناء. المهم انتقاد يقول لي واش انتقادات ولا ما انا غاديش معاك. نصح كاينه حاجه ما نريبوش بيناتنا باسكو حنا والله العلي العظيم الحاجه اللي يضحكوا علينا الشعوب الاخرى انه حنا شعب مسلم ونتكرهوا بيناتنا. والله غير اليهود يتحبوا بيناتهم والله. حنا نحوسوا لا بروف، نحوسوا غير فضيحه مروان قالوا نحوسوا غير وين واحد يريب واحد. علاش ما يديروا زعما غدوه نكون ندير في الخير ها مروان ماشي بالعكس فضيحه واش يقولوا زعما حاجه مليحه هكذايا مروان يفعلوا ما يديروهاش. حنا في الجزائر لو نشرب